السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم زهراء يونيك. اوكي، هذا الفيديو ممكن يجيب الهم بس لازم سويه. لا تنسوا تضغطوا زر التنبيه عشان تكونوا أول الناس اللي بيشوفوا الفيديو. وخلصت العطلة، تقريبا 4 أشهر من الفضاوة وتعطيل الدماغ، منا اللي سافر واغتنم الفرصة، ومنا اللي قاعد قدام شاشات اللابتوبات والجوالات. وبكل صراحة ومصداقية الاثنين كسبانين بنظري. واحد شاف الدنيا والناس على الطبيعة، وواحد شافه من ورا الشاشات وهو مرتاح بالبيت. الحمد لله على نعمة الانترنت. وطبعا وزي كل شي حلو خلصت الإجازة بسرعة. يلا يا ماما، كل واحد يوضب أغراض المدرسة، لأنه مو بس على الأبواب إلا فاتت وقعدت بعقر دارك وحطت رجل على رجل من دون ما تسلم حتى. الله يعين اللي راجعين على المدارس والأشياء المكررة اللي حيشوفوها. الوحدة أول يوم تحسب راجعة على مركز تربية وتعليم، تكتشف إنها رايحة على عرس. طنين مكياج على كل وش، شعر أوفر 1000، وريحة السبراي بتخنق. الممرات كأنها محلات عطور من كل ماركة ريحة. وأكيد ما فينا ننسى المشهد المعتاد. أوه ماي جاد، ننوس هدوش، كأنه ما شافوا بعض من 15 سنة، وتلاقيهم كانوا كل أسبوع زايرين عن بعض. أما الأولاد هلا طف وجهك أول يوم ومالي خلق من زين وجهك. أوكي، يمكن يكون أوفرت شوي، بس أنا مو ولد ما بعرف الأولاد كيف بيحكوا مع بعض، أنا بس خمنت. هلا وبكل صراحة الكل بيعرف إنه كتير من اللي درسناه بالمدارس ما رح نستفيد منه بالحياة العملية. ما رح استخدم قانون فيثاغورس بحياتي عشان أدفع فواتير بيتي، وما رح أحسب قطر الدائرة لما بدي صف سيارتي، ولا رح ألقي نشيد لا تخافي لا تخافي نحن أبطال المطافي لو بدي أغني لابني لينام. ومادة الحاسب الآلي ووجوده زي عدمه. بعدين أنا بحياتي ما رح سامح اللي خلانا نحفظ شكل النوافذ عشان نحل على الورق. يعني المادة شو اسمها؟ الحاسب الآلي. ليش عم نحل على ورق؟ ليش بدي أكتب ومن نحط الإكس على الورقة؟ وين حاسبي الآلي اللي لازم اشتغل عليه؟ You had one job. مادة الحاسب الآلي ولا غرزة رجل الغراب، غرزة البطانية، غرزة الشلالة؟ بالله كم عدد البنات اللي استفادوا من أنواع الغرز؟ بالضبط 0. وصبرنا وربي صبرنا على المواد الغريبة هي. وآخر شي صدمة العمر. 12 سنة من عمرك مو مهمة، ارميها ورا ظهرك، ما رح ناخذ منها غير 20%، والباقي قدرات وتحصيل بتدرسهم آخر سنة ثانوي. عم بتلحق ما بتلحق كيفك. والشاطر اللي بيتدارك الموقف وبيقعد يدرس فيهم كل المرحلة الثانوية، بس مو دايما بتنجح هالخطة. واحدة من رفقاتي كانت أكثر وحدة فينا عم تدرس، كل بين حصة وحصة بتطلع الكتاب اللي من 2000 صفحة واللي طبعته من على النت، وبتقعد بتحل وتحل وتحل وتعلمنا. أكلت القدرات أكل، وبالنهاية جابت أقل علامة بيننا كلنا، بينما أنا ورفقاتي كنا مقضين نص الوقت ضحك وتكسير كراسي. يا ماما، أنا اختباري القدرات كان مع التحصيل بنفس المكان بنفس الوقت وبنفس الورق. تعرفوا هذا الرجال صار يجيني بكوابيسي. محمد عبد العزيز طيب، حلت لي أزمة شكرا. بالنسبة للي اختبروا قدرات وتحصيلي، حكولي بالله مين فيكم خربط بكل الأسئلة لأنه حدد العمود الثاني بدل ما يحدد العمود الأول بالغلط؟ يعني حتى نظام حل الأسئلة كان جديد ولا جربناه من قبل. الواحد بحسب حاله يخلص ثانوي اوف فك أخيرا برتاح شوي، بوم جامعة. يا أخي والله المدرسة متعبة والفئة بكير هم على القلب، بس بالنهاية بنطلع منها بكم شغلة مفيدة. غير العلوم اللي بالحقيقة بتفيدنا بالحياة، بنتعلم منها الحياة الاجتماعية. أول أصحاب إلك غالبا حيكونوا من المدرسة، وأول ضربات من ناس فكرتهم كانوا أصحابك برضو كانت بالمدرسة. تعلمت بمين فيك تثق وبمين لأ، مين اللي حقيقي بيحبك عشانك أنت، ومين اللي بس بده يمضي وقت معك عشانه هو. ولما تكبر تستقل بحياتك ما رح يبقى معك غير أحسن الناس والأقرب إلك، واللي أنت اخترتهم إنه يكونوا قراب منك. بصراحة المدرسة ما عطتنا بس علوم، عطتنا خبرة كمان. نصيحة من طالبة جامعة: استمتعوا بكل لحظة بالمدرسة، لأنكم فعلا رح تشتاقوا لها رغم كل المعاناة اللي فيها. وشدوا حيلكم عشان تكون الجامعة أيسر لكم بكتير. واللي بالجامعة اجتهدوا أكتر. المستقبل قدامنا أكبر من 4 أو 7 سنوات، وهذا هو الوقت لنبني له. وحتى أنتوا استمتعوا بوقتكم، لأنه كمان حياة الجامعة حتشتاقوا لها بيوم من الأيام. وأخيرا حابة أقول عودة حميدة لكل الطلاب. اللي راجع المدرسة يرفع إيده، واللي راجع الجامعة يرفع أصبع رجله الصغير، واللي راجعين على الشغل شو عم تعملوا هون؟ عم بمزح والله، الكل مرحب فيه هون بقناتنا الجميلة. والله بتمنى انه الكل يكون قضى اجازة سعيدة. وهلأ يلا نرجع لروتيننا المعتاد عشان هون عليكم. ترى الشتا جاية والجو حيحلى، فابتسم رعاك الله. اكتبوا لي بالتعليقات مين بدأ دراسة ومين لسه. واخيرا ما راح انسى اشكر اخ رائد على ظهوره الرهيب والخاص في هذا الفيديو. يعطيك العافية اخ رائد. شاركوا قناته بنهاية الفيديو. لو لسه ما انضميت لليونيك تيم، احلى تيم فيك يا دنيا، سبسكرايب للقناة. شكرا لكل اليونيك تيم اللي تابعوني. كانت معكم زهراء يونيك. سلام عليكم.